الحمد لله، والله في بلدي المغرب ولا في بلد الجزائر ولا في بلدكم ولا في أي بلد، هناك نساء شريفات عفيفات كريمات. أكيد أكيد. إذا نظرت إليك تسرك، إذا نظرت إليك تسرك، فلا تلتفت لهؤلاء الحتالات، فهمتي؟ هذا الشيء كاين، وطريق الخير كلها عراقيل، كلها أشواك، كلها، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. ولهذا ربي قال لك وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. الصبر والعزيمة والإرادة والرغبة في هذا الطريق، طريق الخير، لا بد من هذا القرود، حنا تنسميهم القردة، القردة في الطريق. ولهذا أنت مرحبا، أنت مرحب بك، أنت في بيتك. الله يسعدك يا رب. مرحبا بك عند أخوك مغربي على راسي. لو في منك أنت 10 بالكرة الأرضية حتصير الكرة الأرضية جنة. شوف والله نحن خدامكم يا أخي الكريم، خدامكم. الله يسعدك يا رب، خلينا إياك. مرحبا مرحبا بك. عاود لي النداء إن شاء الله بنا، عاود لي النداء. وعلى فكرة، الأخ علاء هو لا يبحث على مغربية، هو يبحث على مسلمة. مسلمة، لا ما هو مغربية، مسلمة. هو يبحث على مسلمة، هو يبحث على مسلمة نقية تقية شريفة، تكون مغربية، تكون جزائرية، تكون تونسية. أنا ال live ديالي كيتبعوني من الناس من العالم، من العالم العربي المسلم. مرحبا بالجميع، بالخليج، بالمغرب العربي، كله مرحبا بكم. عاود لي اخويا النداء ديالك وانا نبحث ان شاء الله على بنت الحلال. على عمري 26، بدي بنت من 20 ل 25، تكون باوروبا حصرا، تكون مسلمه بس. اذا كانت مسيحيه وحابه تصير مسلمه مو مشكله، كمان بنزيد فيها حسنات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، خير ان شاء الله. يلا شكون اللي عندها ما بين 22 و 25 سنه ومهتمه، مهتمه بشي، مهتمه بالاخ علاء، تكتب لي مهتمه، مهتمه بالاخ علاء. مالك تفضلي اختي، تكون في اوروبا ياك اخويا علاء، تكون في اوروبا. شكون اللي كاينه في اوروبا مهتمه بالاخ علاء؟ ساره، نشوفوا هاد الاخت ساره. تفضلي يا اختي ساره. تفضلي اختي ساره، نشوفوا ساره ما عندهاش ال connexion. اللي مهتمه بالاخ علاء، بغينا شي انسانه مسلمه تكون العمر ديالها ما بين 22 و 25. هاد الاخ علاء خدام الحمد لله بخير وعلى خير، بدارو بسكنه بعمله، كيبحث على بنت الناس معقوله مسلمه. الا كانت شي انسانه مسلمه معقوله تكتب لي مهتم. بلاتي نشوفوا هاد السيده هادي. انا مهتمه، انا مهتمه. شوفوا هاد السيده هادي. يلا اللي مهتمه تكتب لي مهتمه. بغينا انسانه مسلمه عمرها ما بين 22 و 25. تفضلي يا اختي. اللي مهتمه وعندها ما بين 22 و 25، كاينه شي بنت ناس هنا ما بين 22 و 25. نقلبوا على هاد البنت الناس، نقلبوا على هاد بنت الناس ما بين 22. كنبحثوا على بنت الناس مسلمه ما بين 22 و 25، تكون انسانه مسلمه مهتمه الزواج مع هاد الاخ علاء، ساكن في المانيا، بوراقيب، كلشي ليه، خدام على راسو، بغا بنت الناس معقوله. اذا اللي مهتمه به تكتب. نشوفوا هاد السيده هادي. تفضلي الاخت خديجه. السلام عليكم. السلام عليكم. مهتمه اختي بالاخ؟ Oui. تفضلي الكاميرا ديالك. OK، انا خديجه عايشه في اسبانيا. الكاميرا ديالك. صافي. كيفاش نفتحها؟ دقيقة. انا صيفط لك، تفضلي. اش كديري لنا فيديو ولا شنو؟ صورينا. لا لا دقيقة. ايوا دقيقة راه فاتت. صافي دابا؟ دايرة صبعك. كتشوف فيا؟ لا لا. وشنو هو هذاك؟ دقيقة. واش بغيتي لي؟ ما دايرة صبعي. واش باغا les abonnés ولا؟ الا كنتي باغا لي لا لا مهتمة. بلا ما تعذبي راسك، ما تعذبيش راسك. قولي بغيتي les abonnés غنقول لهم يدخلوا عندك بلا ما تكرفسي راسك بزاف. لا لا مهتمة خويا، مهتمة بعلاء. كتباني كبيرة في السن، بلا ما نخليكش تعذبي. قولي بغيت les abonnés خليهم الناس يدخلوا عندك بلا ما تعذبي. دخلوا عند الانسان. دخلوا عند الانسانة كتبان مسنة، راه شاده صبعها وكتقول ما دايرة الصبع، كتبان مسنة وبانت لي معذبة شوية مكرفسه باش تدخلوا عندها. دخلوا عندها، دخلوا عندها، دخلوا عندها. ها هي دارت mute، الدليل انها دارت mute. شتي الدليل القاطع انها دارت mute. دخلوا عندها، دخلوا عندها. لا ما نهبطهاش، تدخلوا عندها. قال لك الا هي مسكينه حشمات على ما حشماتش على راسها، نحشموا بلاصتها. دخلوا عندها، دخلوا عندها، ديروا لها abonner. كاين شي وحدين عندهم الشوق les abonnés بواحد الدرجة ديال الجنون، ومرا كبيرة بقات فيا معذبة ودايره صبعها. دخلوا ديروا لها abonner بلا ما تخليوها تعذب وتمحن هاكاك. يلا سيري الله يسهل لك. الله يا ودي. طلع ايمان، ما عرفت شكون هاد ايمان، ما عرفت شكون هي. خويا مرحبا بك، انا راه الليلة ليلة سورية، عندي نعملو شاي، غنجيب لك شاي. بغيتي شاي؟ بغيتي كعب غزال؟ اش بغيتي؟ قهوة مرة، قهوة مرة. قهوة مرة؟ لا غنجيب لك شي كاس داتاي بالنعناع والشيبه. شاي مغربي، شاي مغربي، شاي مغربي. مرحبا بك، طلبتي على الموجود. شوف غندير لك كاس داتاي بالنعناع والشيبه والسكر الديبه. صافي؟ صافي. مرحبا مرحبا. واخا عاود لي اخويا النداء، الله يجازيك بخير، عاود لي النداء. علاء عمري 26، اريد بنت باوروبا حصرا من 20 ل 25 سنة يكون عمري. من 20 سنة الى 25 سنة. واخا يلا، شكون اللي مهتمة بالاخ علاء؟ شي بنت الناس. نشوفوا هاد السيدة هادي، راه لا ما طلعاتش بنت الناس دابا الان لهاد السيد راه ما غيهبطش. انا ولو نجعلو هو ضيف الحلقة ديال البرنامج اليوم. يكونوا هانيين، ارتاحوا مع راسكم وبشويه عليكم حتى طلع هاد بنت الناس معقولة. مهتمة هي. تفضلي اختي ريهام. ما عندكش اختي الكاميرا. الا كانت شي بنت ناس مسلمة العمر ديالها ما بين 22 سنة و 25 سنة، تكون انسانه مسلمة معقولة باغا الزواج مع هذا الاخ علاء. الاخ علاء تبارك الله بالخدمة ديالو، بالدار ديالو، بوراقيه، يعني باغي غا بنت الناس معقولة تكون ما بين 22 25. شكون مهتمة تكتب مهتمة. يلا اللي مهتمة، اللي مهتمة تكتب مهتمة. اميمة راه صيفط لك ال guest. اللي مهتمة بالاخ علاء تكتب لي مهتمة. علاء شنو المواصفات ديال المراة اللي كتقلب عليها؟ مواصفات كيف يعني؟ مثلا تكون تصلي مثلا. ايوه. او اذا ما بتصلي عادي يعني تتعلم مع، لانه في هلا اغلب هذا الزمن ما يصلي بصراحة. ف انه بس وقت تكون معي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم، مرحبا اختي، تفضلي. السلام عليكم. الصدق انا بغيت نقول غير واحد الكلمة، الله يسهل عليك. هاد الناس اللي كيطلعوا كيسبوا في ال live الله ياخذ فيهم الحق. عرفتي علاش؟ حيت حنا كنجلسوا عائلة مع وليداتنا. ومع الناس بعقلهم وتيطلعوا يسبوا هكا، الله ياخذ فيهم الحق. هادشي اللي بغيت نقول لك. والاخ علاء الله يسهل عليك اخويا، هادشي اللي بغيت نقول. راه حشومه، راه قلة الترابي هادي، راه كيعطيو واحد الصورة خايبة على البلاد، الله ياخذ فيهم الحق. لا لا لا، في ما صورة مو خايبة، في هادشي اللي كنصدقوه. الله يسخر لك اختي، الله شكرا بزاف، شكرا يا ربي امين. صافي غير انتوا اهل المغرب على راسنا والله. البلاد راه كبيرة، واش البلاد غيطلع يمثل واحد بوخنونه؟ حتى في اوروبا بتلاقي يعني ناس مناح وبيعرفوا. واش البلاد غيمثلها واحد سمي بوخنونه؟ البلاد راه بلادنا راه كبيرة، بلادنا راه فيها الشرفاء وفيها النزهاء وفيها الكرماء. واش غيطلع واحد بوخنونه غيمثل بلادنا؟ واش اللي كيسب غيمثل بلادنا؟ ولا بلادنا راه فيها تبارك الله على الاذكياء وغير المؤمنين وغير الخيرين والافاضل. واش واحد طلع يسب غينقولوا مغرب؟ ولا مغرب تبارك الله راه بلد الشرفاء. راه اي واحد جاب عكس ديك الصورة راه ماشي مغربي، لا يسمى مغربي. صحيح. ولا يسمى كاع مسلم بمرة واحدة. السلام عليكم. وعليكم السلام. فين ساكنة اختي؟ ساكنة باسبانيا. اسبانيا. مهتمة بهذا الاخ الكريم؟ مهتمة بالاخ الكريم. اييه مرحبا. الا كنتي غتضحكي هبطي اختي، انت وديك صاحبتي. كنضحكش. سماك الله. سميتي اميمه. اميمه، شحال في عمرك؟ عندي 22 عام. 22 عام. ساكنة في اسبانيا ولا في بروكسل؟ ساكنة في اسبانيا، في برشلونه. حيت كاتبه ديك BX، شنو هي BX؟ البديه نتاع العائلة ديالي. النسب ديالك؟ ايوا واقيلا. والاصل ديالك فنين؟ انا ريفيه من ناظور. الله، تحية الناس ديال الناظور. حنا عندنا واحد المنطقة اسمها ديال الريف في المغرب. يا علاء، من اطيب خلق الله، من بين الناس الطيبين في المغرب الريف. الناظور مو امازيغيه ولا؟ لا، ريف يعني امازيغ، نعم من الريف. والنعم منك. يتكلموا الامازيغية الريفيه، تسمى الريفيه. والنعم منك. قولي لي، فايت فيك الزواج؟ ما فايتش فيا الزواج. باقا عزبه؟ باقا حاطه ديال الحنه. الله. وقولي لي شنو كديري في الحياة ديالك؟ كنقرا وخدامه، عندي هاد العام الاخر في ال universidad، في الجامعه. تبارك الله. كنخدم. كتخدمي، شنو كتخدمي؟ كنخدم في ال réception تاع واحد الاوتيل. مزيان. وعندك الوراق ديالك؟ انا زايدة هنا في اسبانيا. اه، habla español؟ Sí, sí que hablo español. Muy bien. Sí, hablo español y catalán porque vivo en Cataluña. Catalán، اه. Catalán y español. واخا، قولي لي، ايمان ما مبلياش ياك؟ أميمة. اميمه، ما مبلياش يا اميمه؟ لا، ماشي مبلية، الحمد لله. كتصلي الصلاة ديالك؟ الحمد لله. واخا، هضر مع اخويا، تفضل. أميمة، ممكن سؤال؟ اه، مرحبا. هو قول السلام عليكم بعدا، الو السلام السلام عليكم. عليكم. حنا السلام قالت في عليكم. télé boutique، زعما رحنا في télé boutique. هو السلام جاني عليكم. فاس، انا دخلت معاه فاس في الأسئلة. سؤال. اه، مرحبا. يعني أنت بإسبانيا، أنا بألمانيا، يعني أنت بتجي على ألمانيا ولا ما بتجي؟ انا اجي، انا عائلتي كاملة في طبعا في غتجي. ألمانيا. راه حنا عندنا عادة ان المراة هي اللي تتبع الراجل، ماشي حتى انا العائلة ديالي تقريبا كاملة تما في المانيا، عندي هذا ما نسولوش اصلا، لانه الا كانت باغاك هي راه غتبعك حتى للصين، ماشي صحيح، في الالمان. بنات لأنه ما تقبل، يعني أنا لهيك سألت. والا ما قبلاتش راه كتبقى تدور الدور حتى كتلقى عندها 40 عام ما تزوجتش. اي راجل كيحس براسو راجل راه خص المراة هي اللي تتبعو. انا ما عنديش يعني مشكل، حيت كما قلت لك يعني انا هذا العام الاخر ديالي في الجامعه، نقدر يعني نكون راسي طيب، في بلاد. إذا رح تتركي إسبانيا وهيك، يعني ما رح تأثر على الجامعة تبعك أو؟ بقى لي يعني غير الجامعه، واش الاخر. السيدة بقات الزواج غتزوج، واش باقا شي اش غديري بهاد الجامعه؟ اش غدير تقراي بها؟ اش غادي غديري؟ ندير بها صافي. عادي، الدراسة. الجامعة غتبخرها. الدراسة حلوة، صافي. حلوة الدراسة. تبارك الله، الدريه واعية قارية بخير وعلى خير، شحال مازال دير شي حاجة؟ يعني انا اصلا حتى أنا العائلة قاري ديالي يعني. تقريبا كاملة كتسكن في المانيا. حتى انا كنت يعني كنجي ونمشي بزاف، خواتاتي بجوج كيسكنوا تما، العائلة ديالي تقريبا كاملة في المانيا، في ديسبورغ، ما عرفتش واش قريب لها. اها، جنبي، مو بعيدة ديسبورغ، جنب دوسلدورف. انت في ديسلدورف؟ جنب دوسلدورف. حيت عندي عائلة في كولن وفي ديسبورغ. بالنورد وكنجي راين. تما بزاف، تقريبا في كل عام كنجي 3 د المرات. اها، حلو. واخا، قولي لي يا اختي اميمه، شنو بالنسبة لك الحويجات اللي تتمنيهم في الراجل ديالك؟ صراحة خصني يعني يكون مسلم، متخلق، يعني يقربني كتر، يعني حنا مسلمين الحمد لله، بغيتو يقربني كتر يعني من الدين، يعني يكون مؤمن ومتدين كتر مني انا، حيت داكشي يعني هو اللي كيبقى في الاخر، يعني غير الطريق نتاع الدين. والمهم يكون متخلق، انسان مربي، واعي، كيعرف راسو شنو كيدير، عارف راسو شنو باغي يدير، يعني que sea correcto، يكون مهم. يكون انسان معقول. ضروري، هذيك هي. هو الصراحة جيتوا مع بعضياتكم، تبارك الله. ما شاء الله. عجباتك السيده؟ ايه، ما شاء الله، حلوة وبتعرف تحكي يعني، وشكلها وعيانة يعني. انت حلو. حبيبي، شكرا. والله انت تستاهل كل خير والله. الله يسعدك، بس عندي شرط واحد، انا بدي هي تقبرني ابن عمي، بدي يعني لهجة سورية، انا الشامية ما اقبل غير هيك صراحة. قالك زعما نهضر معاه باللغة السورية ديالهم. وتعمل ملوخية. ايوا لا، ما يبدلهاليش. نعلمك شوي شوي. شوف، ودابا غتلقاو حل، غشوف دابا اللغه، غتلقاو حل الوسط، شوية غيجر لك انتيا وشوية غتجري لي انتي وهي غاده. Yeah, if you speak in English, we can speak in English too. Yeah, I speak English a little. يعني عربي، عربي، انجليزي. كتهضري ب l'anglais؟ كندوي ب l'anglais، قلت لك كنخدم في ال réception تاع اوتيل، تماك اللغة لا خصك تكون كتعرف. انت؟ عندي 22. فين قريتي هادشي؟ في الكرش؟ كندوي ب l'anglais، بالفرنسي، باسبانيا، catalán، العربيه، الريفيه. تبارك الله، ما شاء الله. كنسلك راسي، فين ما مشيت كنسلك راسي. ما شاء الله، بتحكي لغات العالم كله، ضل الصينية والهندية ما بتحكيهم بس. والله ما مازال ما وصلنا لذاك ال niveau. وتبارك الله، كتهضر ب l'anglais وتهضر باسبانيه وتهضر، ما تبارك الله، ما شاء الله، في هذه السن الصغيره، تبارك الله عليها، ما شاء الله عليها. ربي يخليك، شكرا. ايوا دابا خصها شي وحده تزغرت، بغينا شي وحده تكون كتعرف تزغرت، شي تزغريته مزيانه، شي تزغريته مخيره. شكون غتزغرت لينا؟ الله يكثر خيرها، تكتب انا نزغرت، انا نزغرت، انا نزغرت. مرحبا، يلا سير على الله. تطلعي ناديه، طلعي. سير على الله. ناديه. السلام عليكم. يلا صلاو. سلام على رسول الله، إلى جا إلى جا سيدنا محمد، الله معاه. الجلالي. ثانية. فهم بعدا شنو هي التزغريته ديالنا. ها؟ فهم بعدا شنو هي التزغريته ديالنا، يقول لك راه هادو راه غا كيغوتو. لا لا، راه فاهمه. حتى هما راه عندهم كيزغرتو. ما كيزغرتو. كيزغرتو. كتزغرتو. راه عندهم الزغاريد ديالهم تاهم، بلاتي نخدم لكم الزغاريد ديال سوريا، بلاتي. يلاه. عندهم ياك عندكم زغاريد؟ اكيد. ايوا واش نتوما اويلي، واش كاين شي واحد ما كيزغرتوش؟ انت عمرك كيزغرتو. ضروري. كيفاش كتزغرتو نتوما؟ كيفاش كتزغرتو؟ لما يتزوج العروس كيفاش تزغرتو؟ المراة كيفاش تزغرت؟ انا ما بعرف زلغت يعني بصراحة. لا، كيفاش قبل ما كتزغر المراة حنا كنقولوا الصلاة والسلام على رسول الله، نتوما اش كتقولوا؟ يمكن اهو احو اهو. احو اويلي. ما بعرف، انا نسيت. لا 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 لا، ما احو ماشي حتى دابا اهو. اهو اويها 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 اويها. اويها. اويها حدك تما، خليها تما في اويها. اويها. اييه بس مع صوت عالي يعني. اويها اويها اويها. أيوة. اويها. يا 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 ربي، الله يجزيك الخير. الله يسخر الامور. وغنديروا واحد التصويت ديال الجمهور. قولوا لي الجمهور اللي عجبو هاد ال couple يبتسم، نشوفوا شحال من ابتسامة راح تجمعوا. اللي عجبو هاد ال couple يبتسم، شوف شحال من ابتسامات ما شاء الله غتجمعوا تبارك الله، ابتسامات كثيرة انا متاكد. كله عم يبكي، كله بيبكي. لا اوي 7700 بتضحك دابا، 8000 واحد بيبتسم ما شاء الله، 10000 10000 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، 11000 شخص يبتسم ما شاء الله. ديري لي follow اميمة مشان ما تختفي، يعني في 1000 10 100000 واحد. okay، 1000 واحد في البث الان ما شاء الله. عملتي لي follow؟ درتولو. دير لها انت ال follow. انا داير له follow، درت له. صافي، الله يسخر لكم امور ونتمنى لكم الخير. ولكن قول لي اخويا علاء، شحال ناوي المدة ديال التعارف تقريبا؟ كم انت تريد يعني، كم ناوي يعني تتعرف؟ شحال ديال الوقت تقريبا؟ انا اول شيء يعني لازم احكي مع عائلتها واشوف يعني، واشوف شو بدهم، شو شروطهم، بعدين نشوف شو بدير براسنا. يعني انت اول حاجة بتحكي مع عائلتها فورا يعني. تبارك الله، برافو عليك ما شاء الله عليك. هذا هو المطلوب. مرحبا. الله يسر لك.